شوفوا ردة الفعل نتاع هاد الصحفي على الهواء مباشرة، ردة فعل غريبة على خطاب الرئيس الجزائري هو يتكلم على الشهداء. تبون فرنسا بتنظيف النفايات النووية بمواقع تجاربها في الصحراء الجزائرية. قلنا مانيش طالب منك باش تعتذر الشيء اللي داروه جدودك، بالاقل اعترف. الشهيد نتاعي، الشهيد نتاع المقاومة، الشهيد نتاع الكفاح المسلح، ملايير دولارات ما ترجعوليش، وقيمته اغلى من هذا الشيء. مانيش طالب منك تعوض لي ماليا، مانيش طالب منك تعوض لي معنويا، اعترف باللي كانت هادشي صار، ماهيش خرافات.